مستقبل المرسى ما خسر حتى مباراة على ميدانه، لقيتوش استراتيجية اليوم معناها تنجم تكون ناجحة؟ اولا نحترموا مستقبل المرسى، ان شاء الله يكون اول انهزام لمستقبل المرسى اليوم. بالطبيعة احنا استراتيجي نتاعنا طبعا نعرف كل مباراة نحضروها بكل جدية وناخذوا بعين الاعتبار حيثيات الفريق المنافس، ونعرفوا علاش بالذات المرسى ما تنهزمش في ميدانها. ان شاء الله اليوم النقاط اللي حضرناها تكون موجودة في الميدان. فما احترام الميثاق الرياضي، الناس تلعب على بطوله ولا الاخر موسم. المستقبل الرياضي بالمرسى معناها نحن ما نساهموا في حتى مباراة، كيف كيف مباراة اليوم تندرج في نفس السياق. إن شاء الله الأولاد يقدموا اللي عليهم الكل، والتوفيق من عند ربي. عملنا ماتش باهي اليوم، عملنا دخله باهيه surtout وكا الحمد لله victoire. نعرفوا المرسى في ال terrain نتاعها اصعب équipe في تونس، الحمد لله مازلنا concernés بال championnat لاخر جولة. اليوم يظهر لي مقابله نتاع نجموا نقولوا معناها حتى خذينا معناها بها المرتبة الثانية نجموا نقولوا. معناتها حسب فهمت كلامك ما كنتش مراهنين على البطولة، ما عادش عندكم امل على ال journée الاخرى ولا كيفاه؟ اذا كان فما ميثاق رياضي نقعدوا للاخر، اذا ما فماش ميثاق رياضي نقولوا مبروك ونتعداو. حسب ما ريت جرزيس السنة احسن جمعية في تونس، لاني باش نقول لهم معناها لا ربحونا ولا شيء، نعم نستناو حتى مزيان. احنا عام سناك تشوف في اخر معناها لقينا روحنا نلعبوا على ال championnat ب groupe باهيه برشا معناها ولاد جمعية بصغار بناس وكاو معناها واللي يجي مبروك. شنو المشكلة؟ المرة اللي فاتت قلت لك يظهر لي قلت لك راهو احنا 14 équipe يتيحوا ثلاثة وواحدة تهز ال championnat. اللي راه الانهيار الغريب في ملعب المرسى، اول هزيمة منذ بداية الموسم، يشك برشا في برشا كلام صار قبل المباراة حول ممكن التخاذل في مباراة اليوم. لا ما ثماش تخاذل اليوم jour sans بالنسبة لنا، احنا ممكن excès de concentration، زيد l'Étoile جات réussite كبيرة الكور اللي جاوهم دخلوا. وقت نعملوا entame de match نلقاو روحنا منهزمين 3-0، مش خاطر احنا خايبين، mais خاطر المنافس كان vraiment في فترة قوية وقويه جدا، اللي كان اللي كونه الفرصة اللي تجي كان يجسمها بمستوى كبير. maintenant نقول اللي كانوا ال victoire largement méritée par rapport للمجهود اللي قدمه المنافس و par rapport surtout l'efficacité نتاعو في les zones de vérité.